بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائنا وبناتنا طلاب وطالبات الصف الثاني عشر، نشكر مدرسة تبارك الخاصة بقيادة الأستاذ يونس الرهبي رئيس مجلس الإدارة على أن أتاح لنا هذه الفرصة أن نلتقي معا في تكملة دروسنا في مادة هذا وطني عبر منصة التواصل الاجتماعي مع أبنائنا وبناتنا طالبات الصف الثاني عشر. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أبنائي وبناتي طلاب الصف الثاني عشر، أهلا وسهلا بكم في درس جديد من دروس مادة هذا وطني. هذا هو الدرس الرابع في الوحدة الخامسة، ألا وهو المنتج العماني. بداية لكي نعرض هذا الدرس، إذا نظرنا نظرة سريعة على السوق العماني نجد أن السوق العماني يحتوي على العديد من السلع والمنتجات من كافة أنحاء العالم. فلماذا؟ من الممكن أن يأتي هذا سؤال، وهذا السؤال هو: علل. أصبح السوق العماني ميدانا للعديد من السلع والمنتجات من كافة أنحاء العالم. نبدأ الإجابة ونقول له: بسبب سياسة عمان المنفتحة على العالم، هذا رقم واحد. ثانيا، انضمام عمان إلى منظمات اقتصادية إقليمية ودولية، لا سيما يجب أن نعلم أن عمان ضمن دول منظمة التجارة العالمية. السبب الثالث: ارتفاع مستوى معيشة المواطن العماني. ولكن تعالوا الآن نبدأ بعد ما عرفنا نظرة سريعة على السوق العماني، نجد أن عمان مركز رئيسي للتصدير عبر التاريخ. فمنذ القدم وعمان بتشتهر بأنها مركز مهم للتصدير، واستمر هذا الدور حتى العصر الحديث. هل هناك دليل على أن عمان ما زالت مستمرة في هذا الدور؟ نعم. الدليل على ذلك هنجد أن عمان لديها صناعات قائمة على خامات عمانية. من الممكن أن يأتي السؤال: فما هي هذه المنتجات؟ عمان لديها صناعة المنسوجات والجلود المدبوغة، وأيضا الفخار، صناعة النحاس، والصناعات الزراعية، والبخور مثل ماء الورد والبخور. كل هذه الصناعات تعتمد على خامات موجودة داخل الأراضي العمانية. أيضا الدليل الثاني أن عمان لديها صناعات قائمة على خامات مستوردة مثل القشاني وصناعة السفن. هذه صناعات موجودة مصانعها في عمان، ولكن يتم استيراد المادة الخام من الخارج. هناك أيضا منتجات ممكن تكون منتجات بحرية أو زراعية مثل اللؤلؤ، مثل السمك المجفف واللبان. كل هذه أو الثلاث أدلة دول يؤكدوا أن عمان ما زالت مركز للتصدير ومركز مهم للتصدير عبر التاريخ. ولكن قبل أن ننتقل من هذه النقطة لابد أن نتعرف على نقطتين مهمين، ألا وهما: ما المقصود بلائحة علامة الجودة العمانية؟ لائحة هي لائحة حكومية تتضمن أحكام وقواعد الترخيص باستعمال علامة الجودة العمانية لمختلف السلع والمنتجات الوطنية، وتتضمن مواصفات ومقاييس عالمية وطنية محددة. هذا هو التعريف. هناك تعريف آخر: مركز ترويج الصادرات العمانية. هذا المركز يرجع إلى وزارة التجارة والصناعة، وهو مركز حديث الإنشاء. فما سبب إنشاء مركز ترويج الصادرات العمانية؟ السبب تنشيط حركة الصادرات العمانية في الخارج، ويعتمد على دراسة الأسواق العالمية وخصوصياتها وإمكانية التسويق وتسهيل نزول المنتج العماني إلى هذه الأسواق. إذن هذا هو مركز ترويج الصادر. نأتي للعنصر الثاني، وهو التحول الاستهلاكي للمجتمع بعد النفط. هذه ظاهرة حديثة. طبعا عمان هي أحد أهم مناطق شبه الجزيرة العربية، وأحد أهم منطقة غرب آسيا. وكانت عمان قديما تحقق نوع من الاكتفاء الذاتي
بين تجمعات البشر، ما بين سكان السواحل وسكان الجبال وسكان الواحات. وكانت عمان تحتفظ بخصوصيتها، فلديها ما يسمى بالاكتفاء الذاتي. تعال نظرة سريعة على عمان قبل ظهور النفط، نقول الاكتفاء الذاتي. طب بعد ظهور النفط وبعد تصدير النفط ظهرت الوفرة الاقتصادية، ارتفع الدخل القومي، تحولت قيم اجتماعية وسلوكيات عديدة نحو الاستهلاك. بعد أن كانت عمان دولة منتجة أصبحت مستهلكة، وهذا الأمر يؤثر في الناتج المحلي. فعلى سبيل المثال معدل الاستهلاك السنوي بلغ في عام 2000 60.2%، بينما معدل الادخار صار في اتجاه عكسي. يبقى طالما ارتفع الاستهلاك يبقى انخفض الادخار. ولذلك بيجي لك سؤال في الامتحان يقصد به صافي التحويلات. صافي التحويلات هو الفارق بين معدل الاستهلاك ومعدل الادخار. طيب أبناء الطلبة والطالبات، عندما نجد معدل الاستهلاك الكلي اللي وصل إلى 60.2% ومعدل الادخار اللي صار في اتجاه عكسي، في مصلحة من يكون هذا؟ يبقى الفائدة لصالح العالم الخارجي، لأن لدينا منتجات من كل دول العالم، فلذلك لابد من الاعتماد على العالم الخارجي. وإحنا كنا معتادين في عمان أن تكون عمان دولة منتجة وليست دولة مستهلكة. لذلك كان على الدولة حتمية تنويع مصادر الدخل. كيف؟ في حاجة أبناء وبنات الطلاب لابد أن احنا نعرفها، معدلات التبادل التجاري. ما المقصود بالتبادل التجاري؟ نقصد بذلك التصدير والاستيراد. بتشير معدلات التبادل التجاري أن الاقتصاد العماني يرتبط بالاقتصاد العالمي، وحركة التجارة الخارجية تمثل 90% من حجم التبادل التجاري. لما نصل بحجم تجارة تمثل 90%، كان واجبا على الدولة وضع استراتيجيات وطنية ترمي إلى تنويع مصادر الدخل، ولا بد أيضا من تفعيل دور القطاع الخاص. لذلك بدأت الدولة تقوم اللي هي التوجه نحو السوق المحلية، دخول المنافسة الحرة. بدأت تنوع الحوافز التشجيعية للصادرات العمانية، كما قامت الدولة أيضا بتبسيط الإجراءات أمام الاستثمارات الأجنبية. محتاجين رجال الأعمال، محتاجين جذب استثمارات لإقامة المشاريع في السلطنة، لأن هذا يعود بالنفع والفائدة. وبالفعل السلطنة قامت بلجان مشتركة بينها وبين العديد من الدول، سواء كانت دول من دول الخليج العربي أو دول من الخارج على مستوى العالم. بدأ من خلالها المنتج العماني يحقق مكانة دولية، وأثبتت قدرته على المنافسة في ظل ضوابط الجودة العمانية ونشاط مركز ترويج الصادرات العمانية. هل هناك دليل على هذا الكلام؟ نعم، هناك دليل. الدليل أن المنتج العماني والصادرات العمانية شقت طريقها إلى أكثر من 80 دولة في العالم. 80 دولة في العالم يصل إليها المنتج العماني، وحصلت المنتج العماني على سمعة طيبة بين المنتجات الأخرى. فكان لازم على الحكومة أن تهتم بالمنتج العماني وتقوم بدعم المنتج العماني وتعمل على تنشيط وانتشار المنتج العماني على مستوى العالم. من الممكن أن يسألنا طالب: ما هي الدول التي يتم تصدير المنتجات العمانية الغير نفطية إليها؟ يتم تصدير المنتج العماني إلى دول الخليج العربي بالكامل، إلى إيران، يتم تصدير المنتج العماني إلى اليابان، إلى روسيا، الولايات المتحدة، بريطانيا، ألمانيا وغيرها. معروف عن عمان أنها دولة مصدرة للنفط، ولكن ما هي المنتجات التي يمكن أن تقوم عمان بتصنيعها وتصديرها؟ ممكن أن تصدر المنسوجات ومنتجاتها، من الممكن أن تصدر الحيوانات الحية ومنتجاتها، الأسماك بأنواعها، المواد النباتية، المعادن، الآلات والأجهزة والمعدات الكهربائية، صناعة الأغذية والصناعات الكيماوية. هذه الصناعات يتم تصديرها إلى الخارج. هناك نوع آخر من الصناعات، وعلى فكرة تيجي سؤال في الامتحان ومهم جدا، تسمى بالصناعات التحويلية. وهذا السؤال من الممكن أن يأتي على صيغة عرف أو ما المقصود به. الصناعات التحويلية هي الصناعات التي يتم تحويلها من صورة إلى صورة أخرى.
هل تسهم في الناتج المحلي للسلطنة؟ بالفعل نعم. في عام 2003 بلغت نسبتها في الناتج المحلي الإجمالي للسلطنة 13.9%، وبلغت قيمة المساهمة ما يعادل 685.1 مليون ريال عماني. تمكن قطاع السلع الخدمية وقطاع تقنية المعلومات من تحقيق عائد كبير، وبدأ الإقبال العديد من الشركات المحلية والأجنبية على التعامل معه في هذا المجال للاستفادة. في السوق المحلي لابد من التوجه في ظل المنافسة القوية، في ظل ما يسمى بعروض البيع والتنزيلات والتسهيلات من الشركات العالمية الكبرى. أصبح المواطن العماني عليه أن يدرك أهمية تفضيل المنتج العماني. لابد أن نعلم أن المنتج العماني لديه من الجودة أن يستطيع أن ينافس المنتجات العالمية، ويترتب على ازدهار وتسويق المنتج العماني آثار تظهر على المجتمع العماني اقتصاديا واجتماعيا وسياسيا. منها على سبيل المثال، إذا اهتمينا بالمنتج العماني ذلك يؤدي إلى تعزيز الدخل القومي، توفير فرص توظيف لسوق العمل العماني، ويمكن للمنتج العماني أن يحقق ذلك في السوق المحلي. المنتجات الخاصة بالمحافظة على الصحة والسلام، المنتجات الغذائية مثل الفواكه والخضروات، منتجات الأدوية، منتجات البيئة الطبيعية كاللبان. ولابد أن نعرف أن عمان من الدول المنتجة للفطر، وتوجد أكبر مزرعة للفطر في اللي هي ولاية بركة، وهو أكبر مزرعة للفطر على مستوى الشرق الأوسط. وهذه هي عرض لدرس المنتج العماني اختيارنا الأول. نرجو أن نكون قد وفينا، ونتمنى لكم التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.